اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. صحة فطوركم يا البنات، واش راكم؟ طمنوني عليكم، ان شاء الله تكونوا لاباس وتكون صحتكم بخير ويلاقيكم la vidéo تاع اليوم وتكونوا كامل مهنيين. انا راني ça va، لاباس الحمد لله، رانا مع رمضان ومع تربيه ماشي سهله. اللي عندهم les bébés صغار راهم يعرفوا الله عندهم الحق. ناس بكري كي قالوا اللي تربي معاها ربي، ولا غير c'est vrai. معليش يا البنات، جيت نطلع لكم فيديو خفيف ظريف، حبيت نشارك معكم هكذا واحد الوصفة تاع la crème diplomate، درت بها les tartelettes جاو هايلين. ايا قلت نطلع عليكم هكذا فيديو خفيف، منها باه ما نغيبش بزاف على القناة تاعي، ومنها باه نشارك معكم الوصفه. يلا بينا نجيبو la casserole تاعي، درنا فيها كاس ونص حليب بارد عادي، نحطوه في الطاوة ولا العفسة اللي راح نقدروا نحطوها فوق النار مع السكر اللي كان 3 مغارف، voilà 2 مغارف كبار bombés كما راكم تشوفوا فيهم تاع مايزينا ولا نشاء، c'est كيف كيف. voilà bombés شفتوهم، درت معاهم sachet تاع la vanille، ولا عندكم la vanille liquide ديروها عادي، وصفار بيضة. خلطوا كلش بارد في بارد ونحطوه على النار مع التحريك المستمر، والنار تكون متوسطة حتى يثقل لنا المزيج يولي بهذا القوام. شوفوا la texture تاعو كيفاه ولا كريمي. نضيفوا له مغرفه تاع زبدة ولا مارغرين، انا هنا درت مارغرين ديما بنينه تصلح بزاف للحلويات والعفايس هذو. ونحركو مليح حتى ندخلو هذيك la crème والزبده مع بعضهم، يمتزج الخليط مع بعضه. voilà ثم تذوب parce que اصلا راهي سخونة، هذا بين نحيناها من النار. نحركوها مليح مليح باه نتفاداو هذوك les grumeaux. ودينا lisse، جينا la crème تاعنا lisse، شوفوا كيفاش راهي lisse، ما كان حتى حبيبات، راهم يبانوا باللي ما كان والو، ما كانش هذوك التكتلات والو. نجيبو plat هكذا ولا عفسه اللي نفرغو فيها، انا جبت هذا ال plat ونفرغ فيه la crème تاعي، نطاليها مليح في هذاك ال plat بهذا الشكل باش تزرب تبرد لنا، نخليوهاش في الطاوه تاعها. Comme ça très bien. Voilà ونغطيوها، نفيلميوها en contact، نغطيوها papier film ولا كيس غذائي ولا en contact، معناتها الكيس يقيس la crème باه ما ديرناش القشرة هذيك من فوق. ونحطها في الثلاجة لمدة 3 سوايع ولا 4 ولا كل ما بردت كل ما مليح. Après كي بردت لهنا، انا هنايا بعد الفطور قعدت بالك 4 سوايع ولا 5 في الفريجيدير، جبت la crème تاعي حطيتها وحطيت عليها 3 مغارف تاع la crème chantilly poudre هكذا، ونبدا نحرك فيها بشوي، نبدا نحرك فيها هكذا بال batteur بشوي. هاكم تشوفوا في السرعة، مديره سرعة ضعيفة، وزدت لها 2 مغارف حليب بارد ونطلعها بهذا الشكل تخفيف، وتمتزج هذيك la chantilly مع la crème، وتولي عندنا la crème diplomate ولا la crème pâtissière. تجي بنينه يا البنات وخفيفة خفيفة تهبل، ما تتقهموش، تاكلوا les tartelettes 5 6 منهم وما تشبعوش، تجي خفيفة on dirait ما كومش تاكلوا. نجيب la poche تاعي نعمر فيها la crème ونبدا نعمر في les tartes تاعي. انا les tartes هنا كنت خدمتهم معكم من قبل في الوصفات القديمة في تحضيرات رمضان، خدمنا هذه les tartelettes، donc خدمنا les tartes مش les tartelettes. ودوكا تجيني العملية سهلة، ما يجيوني ضياف ولا نحتاجهم ولا نسخف عليهم ولا la crème في وقفه ديريها و les tartes ها موجدين تجبديهم، قعدوا محافظين على الشكل تاعهم على القرمشه تاعهم، ما راح فيهم والو، قعدوا على حالهم، قعدوا هايلين مقرمشين يهبلوا. انا كنت عمرت les tartes تاعي بهذيك la crème. وكنت حابة نزينهم ب les fraises parce que وقتو كانت عندي هكذا quantité تاع les fraises، ايا حبيت ندير les tartes ب les fraises. جبت les fraises تاعي وحبيت نديكوري كل وحده زعما هكا ندير لها شكل مختلف، باكي نحطهم في ال plat تاعي يجيو مبدلين، ما يجيوش كامل كيف بعضهم. Voilà، وهذا هو الشكل النهائي. كاين اللي درت فيها des tranches هكذا، كاين اللي درت فيها فريزه complet، كاين اللي قصيت فيها هكا des rondelles، كل واحدة كيفاه. حبيت نزيد نكسر اللون هكذا، درتها رشه خفيفة تاع les pistaches، كان عندي شوية pistache كسرتو ورشيت عليه هكا من فوق. على بالنا بلي les fraises يتماشاو بزاف مع ال pistache. جاو هايلين يا البنات والله غير جاو بنه وجاو خفيف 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 وبنين. La crème هذيك تمسح على القلب، تهبل تهبل. انا اصلا من عشاق les tartelettes يا البنات، من عشاق les tartelettes. شكون كيفي تكتب لي في les commentaires؟ كل ناكل 10 الله يبارك عليا بسلامتي ما نشبعش، نموت عليهم. كي رحت لتونس في الصيف اللي فات انا والزوج، ندخلوا نتغداو ولا نتعشاو، الناس تروح ليه تولي اللحم والحوت يهزوا ياكلوا، انا نروح طول لهذاك rangée وين حاطين فيها les tartes، شبعت غير les tartelettes. لهنا في صحن التقديم تاعي بعد ما كنت زينتهم حطيتهم في ال plat هذا تاعي، وجيت نقسم معكم حبه باه تشوفوا كيفاش راه هي la texture تاعها. Voilà، شوفوا la crème كيف راهي شاده روحها، ما تسيح ما تتحرك، كيما ترسميها ب la poche كيما تقعد لك، ما تروح في حال ما تجي في حال يا البنات. انا نقسم معكم حبه. Voilà، شفتوا الموس كيفاه هبط facilement. وهاي la crème تاعنا ما ساحتش، حاكمه روحها. وشوفوا les tartes تاعنا ثاني كيفاش راهم، ما همش مفرتين والله، بقاو محافظين على القرمشه تاعهم. وكانت هذه la vidéo تاع اليوم، غير حبيت نطلع عليكم يا البنات. خليو لي les commentaires باش تطلع لي la vidéo، خليو لي les j'aime، خليو لي abonner، وما تنساوش هذاك هو الصح. حبيت غير juste ما نطلع عليكم فيديو خفيف ظريف، ونلتقي في فيديو قادم ان شاء الله. دمتم في رعاية الله، à la prochaine.